السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد اللي غادي نشوفو فيه les moyens de paiement، طرق الاداء. كاينين بزاف ديال الطرق باش كنخلصوا les fournisseurs، كل وحده وعندها الشروط ديالها والمزايا ديالها. اول حاجة هي paiement en espèces ولا كنسميوها بالكاش. هاد الطريقة كتكون في الحالات البسيطة وكتكون محدودة بالقانون. مثلا في المغرب ما خصكش تخلص بالكاش فوق واحد المبلغ معين اللي هو 5000 درهم par jour et par fournisseur. وال méthode الثانية هي paiement par chèque. chèque وسيلة رسمية وموثوقة، ولكن خاص الحساب البنكي يكون فيه ديما الفلوس. والطريقة الثالثة هي virement bancaire، أكثر وسيلة كتستعملها الشركات خصوصا في العمليات الكبار، حيت كتوصل الفلوس مباشرة للحساب ديال ال fournisseur وكتخلي لينا واحد لاثار واضح في la comptabilité. والطريقة الرابعة هي traite ولا lettre de change. هاد الوسيلة كتستعمل في الدفعات المؤجلة، مثلا الا كنا غنخلصو ال fournisseur هاد 30 يوم ولا 60 يوم ولا 90 يوم، هي كتكون واحد الضمانة بين يديه. وكما قلنا في الفيديو ديال procédure d'achat، باش تضمن راسك خاصك تتبع هاد الخطوات قبل ما تخلص اي fournisseur: facture validée، bon de commande، bon de livraison، justificatif de paiement. bien sûr خص يكون عندك واحد ال suivi ديال ال paiement. كما كنعرفو ولا ما كنتيش عارف، فما خصكش دير retard de paiement على les fournisseurs. الا درتي واحد retard de paiement على ال fournisseur فغادي تخلص pénalité. وغادي نشوفو في هاد la formation واحد déclaration ولا كتسمى déclaration délais de paiement. ودابا غادي ندوزو لل société ديالنا ونشوفو كيفاش غادي نجيريو هاد les règlements. ودابا كندخلو لل dossier ديال la comptabilité ديالنا باش نعرفو ال fournisseur واش تخلصو ولا مازال، فخاصنا ندخلو ل grand livre. فغنمشيو état tiers، grand livre de tiers، fournisseurs. هنا غادي نتيري ال grand livre ديال كاع les fournisseurs حيت عندنا غير قلال. فغندير هنايا ضروري impression des écritures lettrées، وهنا غادي ندير OK، وهنا ندير impresser avant impression وغندير OK. كما كتشوفو هنايا فحتى fournisseur مازال ما تخلص. فالا شفتي هنايا هذا société بيتا برو سيرفيس، فعندنا غير achat، ما كاينش contrepartie، فكلهم في نفس هاد الحالة هذا، فتا واحد ما خالص فيهم. ولا ما باش لكم في هاد الطريقة هادي، غنمشيو لطريقة أخرى simple. غنمشي ل gestion des comptes tiers وغندخل أول fournisseur عندي. فهنايا كاين غير fournisseur واحد، l'écriture اللي دازت لينا في les achats وما كاين حتى contrepartie ديالها. او بطريقة اخرى، لا كان هذا خالص فهنايا غتكون عندنا solde de compte zéro. ولا شفنا كاع les fournisseurs الاخرين غادي نلقاهم نفس القضية. فيغو ماروك حتى هو ال solde ديال ال compte ديالو 552. جلوبال كارغو ليدر حتى هو كيما شفتو كاع les fournisseurs باقيين كاع ما خالصين. فخاصني نمشي لل suivi ديال les fournisseurs باش نخدم عليه. انا باقي ما درتش حتى suivi ويلا غادي نقادو. فغادي نمشي ل état وغنمشي نتيري grand livre en format Excel باش هو اللي نخدم عليه. غندير OK وغادي نجي لهنايا غنحيد هادي وغنكوشي impression d'un document Excel وغندير OK. فكيعطيني على هاد الشكل هذا. فغادي نقادو باش يبان اكثر وضوح. فانا قاديتو على هاد الشكل هذا. فاول fournisseur هو بيرو فالي ماروك، هو تخلص ب la caisse في هاد النهار هذا 19/6/2024، اي la date ديال ال facture، وهذا au même temps date facture. وبالنسبة ل société بيتا برو، société بيروتيك، هادو اللي دار لينا l'installation technique واللي باعو لينا les mobiliers، فغادي نعطيهم effet ديال 60 jours. وبالنسبة لهادو هنايا، هادو اللي كانوا خاصهم يتخلصوا momentanément باش نخرجوا السلعة ديالنا من ال port. فكاينه ال facture ديال. Transport maritime، la douane و facture commerciale. Global خلصناهم ب virement، la douane ب chèque، و Union Services كيما شفنا في circuit d'apport فحنا خلصناهم ب crédit documentaire. وبالنسبة لهذا فهو transitaire، وهذا هو transport اللي جاب لنا السلعة من ال port للشركة عندنا. فاحنا اتفقنا معاهم في ال contrat ولا في ال bon de commande غادي نخلصهم على 2 mois. فغادي نمشيو لأول حالة عندنا، وهي اللي خلصناها ب la caisse، هي بلالي Maroc اللي باع لينا fournitures de bureau، فاحنا خلصناه ب la caisse. إلا مشينا la caisse، فالا مشينا la caisse غادي نلقاو ال compte خاوي ديال la caisse، ما فيه حتى حاجة، ال solde de compte zéro. فلهذا فخصنا نديرو alimentation de caisse. فباش نديرو l'alimentation de caisse خاصنا نجيبو فلوس espèces من la banque، نتيروها من ال compte bancaire ديالنا وتبقى عندنا. الا احتاجينا شي حاجة كناخدوهم من عندنا sur place. فاللي خاصو يجيب لينا الفلوس هو ال gérant، هو اللي يمكن ليه يشري الفلوس من la banque. ولكن في اغلب الشركات فال gérant ما غيمشيش كل مرة يجيب الفلوس من la banque، غالبا ال coursier هو اللي كيدير هاد la tâche. فحنا كنديرو ليه واحد الوثيقة باش يمكن ليه يشري فلوس، فسميتها mise à disposition. هاد la mise كنقولو للبنكة حنايا هاد السيد، هاد ال coursier هذا، la CIN ديالو هادي، عطيو 5000 درهم espèces من ال compte ديالنا لل numéro ديالو هو هذا. و gérant هنا كيسيني وكنديرو ال cachet ديال la société، وكيدي معاه هاد الورقة وكيعطيو 5000 درهم espèces وكيجيبها لينا حنا la comptabilité. فهنايا درنا alimentation de caisse. و fournisseur من هاد 5000 درهم فغادي نعطيو 552 درهم ديالو. اذا هادشي كامل خصنا ندوزو في la comptabilité. وقبل من la comptabilité ضروري نديرو واحد suivi ديال la caisse externe. فغادي نخدمو بهاد ال fichier هذا، livret de caisse société Imporsa، ال période اللي غنخدمو بها من 1/6 2024 31/12 2024. فهنايا غادي نديرو l'alimentation ديال la caisse في هاد السطر الاولاني، فغادي ندير غير la date ديال la mise. ف la date ديال la mise هو 12/6 2024. غنعاود هنا la date. ال montant اللي دخل لينا هو 5000 درهم، وغادي هنا ندير désignation باش انا نعقل. فهنا كتزاد عندي 5000 درهم، وهنايا غادي ندير ال règlement اللي عطيت ال fournisseur. فباش نخلص fournisseur ب l'espèce فخاصني نقاد واحد ال pièce de caisse. Pièce de caisse كتكون على هاد الشكل. فهاد ال carnet يمكن لك تشريه من اي بلاصه، هذا غير باش تسويفي la caisse ديالك، وكاينو يكونوا des signatures اللي كيجيستيفيو هاد ال paiement هذا. C'est numéro هنا يمكن لك تعطي اللي بغيتي، دير la date، ال bénéficiaire شكون، ال montant، l'opération اللي شنا هو. هنا la direction، gérant اللي غيجيري اللي تسيني هنايا، وال bénéficiaire اللي هو ال fournisseur ديالنا. هادي pièce de caisse يمكن لينا نخليوها عندنا justificatif ديال paiement. فمثلا هنايا هاد ال pièce de caisse غادي نعطيوها par exemple غنديرو لها 19/6/2024، و la date ديال paiement كنا كان في نفس النهار اللي جبنا فيه ال fournitures de bureau، هو 19/6/2024. حنا ما درناش entrée ديال l'argent، mais درنا sortie ديال الفلوس ب 552. هنا غادي نديرو fournisseur désignation، غنديرو السمية ديال ال fournisseur باش نعقلو لمن عطيناها ليه. فهنايا غادي تلقى ناقص 552 درهم. ولا جينا ال solde في الاخر غادي نلقاو total ديال l'entrée 5000 و total ديال ال sortie 552، وال montant اللي باقي عندنا 4448، اللي هو اللي خاصو يكون عندك physiquement. و دابا غادي ندوزو هادشي نديرو في la comptabilité. فاول حاجه غنمشيو ل journaux de saisie، وخصنا نسيزيهم في la caisse. فكما شفتو la caisse ما كايناش هنا، ولا كنتو متبعين معايا فانا نسيت كاع ما زدتها في الفيديو ديال les coûts de journaux. فلهذا غادي نمشي هنا structure، غادي نمشي ل coûts journaux وغادي نزيدها، غادي ندير nouveau وغادي ندير trésorerie، pardon، trésorerie، غادي ندير ال code CA، l'intitulé caisse non suivie. هنا غادي ندير en contrepartie règlement enregistré. هنا خصني نزيد compte dans la caisse، هو زاد اوتوماتيك هنايا، suivant، فهكذا كيكون تكريا ليا la caisse. فغادي نمشي la caisse دابا، journal dans la caisse، وهذا جوج les opérations اللي دازو لينا dans la caisse، l'alimentation ديالها ولا ال règlement ديال ال fournisseur، فدازو في جوان. فأول écriture غادي ندوز هي 51 15، virement de fonds مع la caisse. كما قلنا l'alimentation كانت نهار 12، numéro facture غادي نعطيوها 12/2004، numéro de compte 51 15، وهنايا غادي نديرو alimentation de caisse. ف virement de fonds غتكون بالكريدي في 5000 درهم، و contrepartie راه غتعطينا هنايا la caisse automatiquement montant ديال 5000 درهم. وغادي نديرو 19 هو نهار خلصنا ال fournisseur. هنا خاصنا نديرو ال numéro de facture. فلا مشينا ل traitement، gestion de compte tiers، غنمشيو ال fournisseur ديالنا هو هذا، فال facture هي هادي FV 2024 001، هي اللي غادي نخلصو، هي اللي غادي نديرو هنايا نيت. غندير FV 2024 001 وال compte غندير 44 1، fournisseur، وغادي ندير هنايا fournisseur tiers وغنديرو règlement facture FV 2024 001 اللي تخلصت لينا ب552 درهم، و contrepartie غتعطيها لينا la caisse automatiquement. فاللي غادي يسول علاش درنا هنا virement de fonds 51 15، فهما اللي غادي نسيزيو ال relevé bancaire، فهاد ال compte غادي تصولدا. ملي غادي نوصلو ال relevé bancaire غيبان ليكم هاد ال compte علاش درناه. و دابا لا مشينا ال fournisseur هنايا، compte tiers ديال ال fournisseur، فغادي نلقاو deux écritures، وحدة دايزة لينا في achat وحدة في la caisse. ولا شفنا ال solde du compte غادي نلقاوه zéro. فأي compte ديال tiers ديال ال fournisseur كنلقاو solde du compte zéro، فهذا ال solde ما كنتسالوه ما كيتسالنا، اذا هذا خالص. وهنا كنديرو العملية ديال lettrage، ولكن انا ما غاديش lettrer دابا وتنخليوها في فيديو اخر. ولكن ملي تشوف هاد القضية انت فعرف هذا خالص. ودابا غنمشيو ل compte ديال la caisse هو هذا وغادي ندخلو ليه. فالا مشينا la caisse غادي نلقاو جوج ديال les opérations، وحده l'alimentation وحده ال règlement ديال ال facture. فلا شفنا ال solde ديال la caisse دابا فهو 4448، فهاد ال montant هو اللي باقي عندنا physiquement. ولا جينا حتى هنايا ال suivi ديال la caisse غنلقاو 4048. فدائما خاصو يكون هاد ال solde اللي عندنا هنايا في هاد ال suivi اللي دايرين هو اللي عندنا في la comptabilité هنايا. فهكذا غادي نكونو سالينا ال méthode ديال paiement par la caisse.